السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم السلطه الهنديه او كما كيسموها هما صوص غيتا. بقاو معايا باش نتعرفوا على المكونات ديال هاد السلطه. عندي الذره، بصله مقطعه بهذا الشكل مربعات، خياره مقطعه مربعات حتى هي، عندي كوري، كمون حبوب، ملحه، قزبر ومعدنوس، مطيشه مقطعه حتى هي مربعات، وعندي ياغورت طبيعي او فخوماج طبيعي، غنحتاج جوج، والحليب. وشويه ديال الكوري، غندير غير رشيشه ديال الكوري، اللي ما توفرش الكوري ماشي مشكل. وغادي نضيف 4 المعالق كبار ديال الحليب. صافي، وغادي نبدا نخلط. من بعد ما خلطتهم دابا غادي نبدا نضيف الخضروات. انا خلطتهم، دابا غادي نضيف عليهم من الفوق للتزيين قزبر ومعدنوس. هما تيديروا النعناع مطحون، مي انا ما توفرش ليا النعناع، درت قزبر ومعدنوس. وها السلطه وجدات، كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها وبالصحه والراحه.